على بركة الله غادي نبداو المرحلة الرابعة. هي مرحلة سهلة ولكن صعيبة في نفس الوقت لان فيها الروتين. انا كنفيق الصباح، كنعطيكم une petite présentation، وهاد la vidéo سميتها lâcher prise. وشوفوا علاش. هاد البحر فين كنت هاد الليله، بحر زوين tranquille إيمورار، راه كيبعد على واحد 17 كيلومتر تقريبا على مدينة اكادير. تقدروا تباتوا فيه pour casser la routine. مشيتو حتى اكادير راه ما تلقاوش فين تباتوا، donc حسن ليكم تباتوا قبل من اكادير، تفوتوا تغازوت واحد شوية وتمشيو لهاد الشاطئ اللي سميتو إيمورار. Voilà، donc lâcher prise. هانتوما سمعوني كيفاش كنهضر، je m'amuse. غير انما عندي لكم واحد النصيحه، الناس اللي باغيين يشدوا الطريق اكادير مهم توقف فيها وسير لواحد ال cycliste كيبيع les pièces. هو ماشي cycliste ولكن très connu، كيتسمى الشينوي، كاين في سوق الحد. اي حاجة خاصكم هاد السيد عاوني بزاف. Donc lâcher prise هي هادي. اخترعت اغنيه، يلاه دابا كندير le montage ولا نلقى la vidéo هادي وتسمعوا لها، تسمعوا lâcher prise comment ça se passe. او فين غدا بيا يا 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 البسكليتة، شدا بيا الطريق من كازا القويرة، شدا بيا الطريق من كازا القويرة، وانا ما سايق لك الخبيرة، وانا ما سايق لك الخبيرة. او فين Lâcher prise هي مرحلة مهمة في ال coaching mental. راه كاع les sportifs de haut niveau كيستعملوها بعده طرق، كل واحد كيديرها بطريقته. Donc هانتوما سمعوا هنايا je m'explose، وثقوا بيا بانه اصعب حاجة هي الملل. ملي كيجيكم الملل راه كلشي كيقدر يتحبس. هنايا كاين واحد ال camping خاوي كنت ناوي نجلس فيه ولكن اكتشفت بانه ما خدامش. انا كندخل لمدينة تيزنيت، كنضرب واحد الدورة واحد الساحة مشهورة تما، c'est vraiment cool، c'est une petite ville impeccable. ولكن راه عرفوا راسكم راه ما عندكم فين تباتوا، صعيب تبات في تيزنيت، خصكم تباتوا من بعد تيزنيت ولا خصكم تكريو شي اوتيل وسط تيزنيت. في الحقيقة هاد المدينة الناس ديالها طيبين، ومدينة elle est douce، كتجيني très douce. وحاجه اللي خصكم تعلموا في هاد le voyage هو le contact humain. ما تكلوزوناوش على راسكم، تكلموا مع الناس، échangez، خليو عرفوا براسكم، خليو الناس يعرفوكم، وغادي تكتشفوا des surprises. مرحبا خدينا النصائح من عندك اصدقاء وياه، وشكرا. خذ راحتك، بلاد بلادك، المغرب راه ديالنا من طنجه للكويره. مرحبا بك في تيزنيت. تيزنيت راه مشهورة بالنقره وبجميع ادوات ديال النساء وديال الرجال، فيه البلاغي وفيه جميع. صاحبي قلت لي فيه البلية. لا تبارك الله عليك يا زين اخويا، شكرا شكرا. خذ راحتك، مرحبا بك اخويا. اهم شيء في هذا ال voyage هو انك تتكلم مع الناس البسطاء. مهم انه هذاك السيد اللي انت جايب واحد الفكرة عليه تمشي عنده تتكلم معاه، ت présenter ليه راسك، وكونوا على يقين غتشوفوا الانسان في واحد الحلة اخرى. وعاوتاني الليل هو كيخليك تتلاقى مع ناس من نوع اخر. هذوك الناس اللي في النهار كتكون معاهم en choc، مثلا gardien، طلاب et cetera، كيولي واحد اخر في الليل، واحد الموقف اخر. هنا في تيزنيت ما بغيتش نحرج الناس، قلت انه راه انني انا مولف انني نعس في الخلا، donc كرتاح في بلاصة خاوية ما كاينش اللي غادي يهضر معاك. قلت نخرج من مدينة تيزنيت ون entamer الطريق vers كلميم. والحمد لله لانني ما فتش تيزنيت بزاف، فتها بواحد 20 كيلومتر تقريبا. غادي نمشي لواحد ال village اللي هو كيتسمى الركاده، قبل من واحد ال village عنده واحد السمية اللي غادي نتلاقى فيه مع واحد الانسان اللي عجيب جدا، وغادي تشوفوه في la vidéo prochaine. هذاك الانسان غنخلي لكم une surprise، لانه بالنسبة ليا هو جاكي شان او بريسلي المنسي. انا غنوصل لبلاصه فين غادي نعس، bien sûr. بلاصة فيها les chiens كرتاح فيها، لانه كنعرفو par la suite كيوليو des alliés. غادي نحط البيكالا ديالي، ال matériel، وغادي نتوكل على الله والناس في امان الله. Et à la prochaine vidéo et lâchez prise.